انه اكو عالم بالفيس جاي يشوفون بالتواصل الاجتماعي يقولون يابا الثوار مال ساحة التحرير تعبوا وملوا، هذا الحكي صح؟ يعني انتم متحملين مسؤولية دماء الشهداء؟ نتحمل، احنا قد المسؤولية وباقين ما تخذلوهم؟ لا ما نخذلهم، ومطالبنا واضحة. بدول قلبك، احنا مطالبنا اوضح من الواضح. واضحة. وشنو؟ شلع قلع. وباقين ونتمدد. انا ما جاي اسمعها، باقين. باقين.